السلام عليكم ورحمة الله. دائما ما كانت سلسلة هواتف بوكو مفضلة لدى عشاق الألعاب وخاصة بالفئة المتوسطة. اليوم عندنا هاتفين من هذه السلسلة، بوكو X5 وأيضا بوكو X5 برو. طبعا هذين الهاتفين يحملان إمكانيات متفاوتة من حيث الأداء والكاميرات والمعالج. كل هذه التفاصيل والفروقات الموجودة فيما بينهم راح استعرضها معكم أنا علي سهيل. بسم الله نبدأ. أولا خلينا نبدأ مع فتح الصندوق، حيث يوجد الغلاف البلاستيكي وأسفله كابل الشحن وبجانبه الشاحن، حيث يوجد شاحن بقدرة 67 واط في هاتف بوكو X5 برو مقابل شاحن بقدرة 33 واط في هاتف بوكو X5. ولو انتقلنا إلى تصميم الهاتفين، الآن لدينا الهاتفان اللذان يأتيان بنفس التصميم تقريبا، حيث يأتي كلا الهاتفين بثلاث ألوان. فهاتف بوكو X5 يأتي باللون الأزرق، هذا الموجود لدينا، وأيضا الأخضر والأسود، وجميعها تأتي بلون لامع على الظهر. بينما يأتي بوكو X5 برو باللون الأصفر والأزرق والأسود، وجميعها غير لامعة، وهذا ما أفضله أنا بالحقيقة لأنه يقلل من بصمات الأصابع. كما يأتي كلا الهاتفين بهيكل من البلاستيك، وأقصد الإطار والظهر، وكلاهما يدعم مقاومة الماء والغبار بمعيارية IP53. أما الوزن في كلا الهاتفين فهاتف بوكو X5 برو أخف قليلا من هاتف بوكو X5، حيث يأتي بوزن 181 غرام مقابل 189 غرام لهاتف بوكو X5. ويأتي بوكو X5 أسمك قليلا، حيث يأتي بسماكة 7.98 ملم، بينما بوكو X5 برو فيأتي بسماكة 7.9 ملم. ومن الجانب الأيسر يحتوي كلا الهاتفين على زر الطاقة مدمج معه زر البصمة، وأعلاهما أزرار رفع وخفض الصوت. أما بطاقة السيم كارد فهي موجودة على اليمين في هاتف بوكو X5، وأسفل الهاتف في بوكو X5 برو. وهي تحتوي في هاتف بوكو X5 على مدخل شريحتي سيم كارد مزدوجة ومدخل بطاقة تخزين خارجية تصل حتى 1 تيرا بايت، حيث يمكنك استخدام سيم كارد مع بطاقة تخزين داخلية، أو يمكنك استخدام شريحتي سيم كارد. بينما في هاتف بوكو X5 برو فيأتي ببطاقتي سيم كارد بدون وجود ذاكرة تخزين خارجية. أما من أسفل الهاتفين فهما يحتويان على مدخل الشحن من نوع USB 2، ولدينا مكبر صوت واحد في بوكو X5 والآخر مدمج في سماعات المكالمات. بينما في بوكو X5 برو فلدينا مكبران للصوت، واحد بالأسفل والآخر بالأعلى، وهما يدعمان صوت ستيريو مدعوم من قبل شركة دولبي أتموس، بالإضافة إلى وجود مدخل 3.5 ملم لسماعات الرأس في كلا الهاتفين، بالإضافة إلى ذلك ER للأشعة تحت الحمراء وميكروفون لعزل الضوضاء. ونلاحظ ظهر الهاتف المسطح مع حواف حادة على الأطراف في هاتف بوكو X5 برو. بينما في هاتف بوكو X5 فإن الحواف مستديرة، وتلاحظ أن ظهر الهاتف مائل باتجاه الأطراف. ومن الناحية الأمامية لدينا شاشتين بمقاس 6.67 بوصة من نوع أموليد، وفي هاتف بوكو X5 تصل ذروة السطوع حتى 1200 نتس مقابل 900 نتس في هاتف بوكو X5 برو. ولكن بوكو X5 لا يحتوي بالمقابل على دعم HDR10 بلس، ولكن يدعم HDR10 فقط. ويدعم هاتف بوكو X5 برو خاصية دولبي فيجن، بينما هي غير موجودة في هاتف بوكو X5 العادي، مع وجود عدد بكسلات متشابه في كلا الشاشتين، وهي 395 بكسل في البوصة الواحدة. وأحد أهم الأشياء التي تجعل من هاتف بوكو X5 برو أكثر عتامة من هاتف بوكو X5 هو وجود تعتيم BWM الذي يصل حتى 1920 هرتز مقابل 480 هرتز فقط في هاتف بوكو X5، وهو أفضل في هاتف بوكو X5 برو، والذي يقلل من إجهاد العين. كما يدعم كلا الهاتفين 120 هرتز معدل تحديث للشاشة، ويمكن الاختيار فقط بين 60 و 120 هرتز. والحافة السفلية أسمك في هاتف بوكو X5 عن هاتف بوكو X5 برو. أما من ناحية المعالج فهاتف بوكو X5 يحتوي على معالج سناب دراجون 695، وهو نفسه الموجود في هاتف بوكو X4 برو من السنة الماضية. بينما هاتف بوكو X5 برو فإنه يحتوي على معالج سناب دراجون 778. كما يحتوي كلا الهاتفين على رامات من نوعية LPDDR4X وذاكرة تخزين داخلية من نوع UFS 2.2، وهذا أمر سيء في هذه السنة، حيث رأينا الرامات قد تطورت في معالجات الفئة الأولى. وعلى أي حال يمكن توسعة الرامات حتى 5 جيجا بايت إضافية لكل هاتف، حيث تصل الرامات إلى 13 جيجا بايت، وهذه تأخذها من ذاكرة التخزين الداخلية. طبعا قد يسأل بعضكم لماذا تم اختيار هذا المعالج وهو سناب دراجون 778 جي في هاتف بوكو X5 برو، ولم يتم استخدام معالج ميديا تك الأحدث
وهو دايمنسيتي 1080 الذي رأيناه في هاتف ريلمي 10 برو بلس، وأن هذا المعالج يقدم أداء أفضل بالألعاب، بالإضافة إلى أنه يدعم ميزات تصوير أفضل من معالج دايمنسيتي 1080 وكذلك معالج سناب دراجون 695. وسنبدأ مع الاختبارات، وهنا سنبدأ مع الاختبارات المعيارية، وسنبدأ باختبار بنشمارك انتوتو. وهذه هي النتيجة التي حصل عليها كلا الهاتفين، هاتف بوكو X5 برو وهاتف بوكو X5، حيث نلاحظ أن هاتف بوكو X5 برو حصل على نتيجة أعلى بكثير. أما في اختبار جيك بنش 5 فنرى أيضا أن هاتف بوكو X5 برو تفوق في هذا الاختبار، إن كان في اختبار الأنوية الفردية أو الاختبار الأنوية المجتمعة. أما في اختبار 3D مارك فقد تضاعف الفرق بين الهاتفين إلى أكثر من النصف، حيث حصل هاتف بوكو X5 برو على 2453 نقطة مقابل 1197 نقطة لهاتف بوكو X5، وهو أمر متوقع. لذلك خلينا نختبر بعض الألعاب على كلا الهاتفين، وسنبدأ بلعبة جينشين إمباكت، وسنعمل على تشغيل وضع الأداء العالي على كلا الهاتفين، وقد تم تحديد أقصى عدد للفريمات على كلا الهاتفين ب60 فريم. أما أداء الهاتفين فقد حصل هاتف بوكو X5 على أعلى معدل للفريمات وهو 26 إطار في الثانية. أما بوكو X5 برو فقد حصل على 34 إطار في الثانية، وهو أفضل قليلا من حيث الأداء. والآن سننتقل إلى لعبة ريال ريسينج 3، حيث نلاحظ أن اللعبة على بوكو X5 تصل معدل الفريمات فيها إلى 120 فريم بالثانية، بينما تم تحديدها على بوكو X5 برو عند 60 إطار بالثانية، ويمكن أن يكون هناك خلل في مكان ما من اللعبة. وبما أنك وصلت لهذه النقطة من الفيديو أتمنى منك تضغط لنا زر الإعجاب إذا أعجبك هذا الفيديو. إذا كنت غير مشترك بالقناة أتمنى منك تشترك معي بالقناة وتفعل الجرس وتتابع مع الشرح حتى النهاية. خلينا نكمل. أما من ناحية الكاميرات والتصوير فلدينا 3 كاميرات في كل من الهاتفين. ففي بوكو X5 هناك 3 كاميرات، الرئيسية بحجم 48 ميجا بكسل بمستشعر ايزوسيل جين 1، والكاميرا الثانية للزاوية العريضة الترا وايد بحجم 8 ميجا بكسل، والثالثة للمايكرو 2 ميجا بكسل. أما في هاتف بوكو X5 برو فإنه يحتوي على كاميرا رئيسية بحجم 108 ميجا بكسل بمستشعر ايزوسيل HM2، بالإضافة للكاميرا الثانية للزاوية العريضة وهي 8 ميجا بكسل الترا وايد، والثالثة للمايكرو 2 ميجا بكسل. وعند مقارنة الصور الملتقطة في كلا الهاتفين مع بعض نرى أنها أفضل في هاتف بوكو X5 برو بسبب السرعة الفائقة للمستشعر، بالإضافة إلى أنها أكثر دقة أيضا في هاتف بوكو X5 برو عند التكبير 2x زوم. وأيضا صور المايكرو تبدو أفضل وأوضح في هاتف بوكو X5 برو، بينما نلاحظ فيها بعض الغباشة في هاتف بوكو X5. ويمكن لهاتف بوكو X5 برو تشغيل فيديو بدقة 4K 30 إطار بالثانية، بينما هاتف بوكو X5 فيمكنه تشغيل فيديو بدقة 1080p 30 إطار بالثانية فقط. وأيضا يمكن لهاتف بوكو X5 برو تصوير فيديو بدقة سلو موشن 1080p 120 إطار بالثانية، بينما هاتف بوكو X5 فيمكنه تصوير فيديو بدقة سلو موشن 720p 120 إطار بالثانية. ويمكن لهاتف بوكو X5 برو أيضا الحصول على سرعة أبطأ بالتصوير بدقة 720p 960 إطار بالثانية. ونلاحظ تصوير الفيديو في هاتف بوكو X5 برو أكثر ثباتا من هاتف بوكو X5، على الرغم من أنه يصور بدقة 1080p 30 إطار في الثانية. وهذه لقطة أخرى لتصوير فيديو بدقة 1080p في كلا الهاتفين. ولو انتقلنا إلى تصوير الفيديو بالزاوية العريضة فكلا الهاتفين يمكنهم تصوير فيديو بدقة 1080p، ولكن لا أنصح فيه أبدا، فتصوير الفيديو فيه غير واضح وفيه تشويش كثير، ولكنه أفضل قليلا في هاتف بوكو X5 برو من هاتف بوكو X5، وذلك بفضل وجود شريحة سناب دراجون 778G التي تعطي لهذا الهاتف أداء تصوير أفضل. وحتى في التصوير الليلي فالصور الموجودة في هاتف بوكو X5 برو أفضل حتى مع إطفاء الوضع الليلي، ومع تشغيله تصبح أكثر جمالية ومشبعة بالألوان أكثر. أما الكاميرا الأمامية فهي تأتي بدقة 16 ميجا بكسل في هاتف بوكو X5 برو و13 ميجا بكسل في هاتف بوكو X5. أما لو انتقلنا إلى الصوت فعندما يتعلق الأمر بالصوت فهاتف بوكو X5 يحتوي على مكبر صوت واحد بالأسفل والآخر مدمج كما قلنا في سماعة المكالمات. وأما بوكو X5 برو فيوجد فيه مكبران للصوت، واحد بالأسفل والآخر بالأعلى، وهو مدعوم من قبل شركة دولبي أتموس، وهذا عين من الصوت الخارج في كلا الهاتفين. أما فيما يتعلق بالشحن والبطارية فكلا الهاتفين يحتويان على بطارية بحجم 5000 ملي أمبير،
ولكن ما يميز بوكو X5 برو هو وجود شاحن بقدرة 67 واط وشحن عكسي بقدرة 5 واط. أما بوكو X5 فيحتوي على شاحن بقدرة 33 واط فقط. وبالنسبة لنظام التشغيل المستخدم في كلا الهاتفين، للأسف لم يصل أندرويد 13 إلى أي منهما، وعند فتح العلبة يأتيان بنظام أندرويد 12 مع واجهة MIUI 14 في هاتف بوكو X5 برو و MIUI 13 في هاتف بوكو X5، مع انتظار وصول التحديثات القادمة قريبا إن شاء الله. وبدون شك أن هاتف بوكو X5 برو يقدم أداء أفضل من هاتف بوكو X5 إن كان من ناحية الأداء وكذلك الكاميرات وجودة البناء. ويأتي هاتف بوكو X5 بذاكرة تخزين 628 جيجا بايت بسعر 250 يورو، أي ما يعادل 267 دولار تقريبا. وذاكرة 8256 تأتي بسعر 300 يورو، أي ما يعادل 320 دولار. كما يمكن شراء هاتف بوكو X5 برو بنفس السعر ولكن لذاكرة 628. أما ذاكرة 8256 فتأتي بسعر 350 يورو، أي ما يعادل 375 دولار تقريبا. طبعا هنا وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو. أتمنى الرحمة للشهداء الذين انضحوا ضحية في زلزال تركيا وسوريا، الرحمة للشهداء، ونتمنى الشفاء العاجل للمصابين. وقدر الله وما شاء فعل. الحمد لله رب العالمين، وإن شاء الله يصبر أهاليهم جميعا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.